إذن فرنسا أو فيتش تدق جرس الإنذار لفرنسا، وباريس تتحدث عن تمرير إصلاحات هيكلية. كيف تم دق هذا جرس الإنذار؟ دق من خلال طبعا تخفيض التصنيف الائتماني لفرنسا بدرجة تقريبا مع نظرة مستقرة. طبعا هذا الخفض لا يزال طبعا آمن بالنسبة للمستثمرين وحملة الديون الفرنسية بالنسبة لهذا المستوى طبعا، وأيضا بيأتي في وقت نشهد فيه خلال الفترة القادمة مراجعة من باقي وكالات التصنيف. نتحدث على ستاندرد اند بورز، من المرتقب إعادة مراجعة للاقتصاد الفرنسي في الثاني من يونيو القادم وغيرها من الوكالات. لكن ماذا عن الأسباب؟ الأسباب ترجع بشكل رئيسي إلى عجز كبير في الميزانية العامة. طبعا فرنسا أنفقت خلال الفترة الماضية تحديدا منذ أزمة كورونا الكثير من الأموال للتصدي لتداعيات هذه الأزمة، وبالتالي ضغط بشكل ما على المالية العامة. ولدينا أيضا التوتر الاجتماعي اللي بيضغط على برنامج الإصلاح التي تنفذه الحكومة. طبعا هذا التوتر ظهر خلال الفترة الأخيرة أو تحديدا خلال الستة أسابيع الماضية من خلال تبني الحكومة لمشروع التقاعد، ورفعت هنا الحكومة سن التقاعد من 62 عام إلى 64 عام، وشاهدنا مجموعة من الاحتجاجات الكبيرة. لكن مع هذا الإصلاح ورغم التوترات إلا أن الحكومة الفرنسية بتسعى لاستكمال خطة الإصلاحات المقرر طبعا إتمامها بنهاية العام 2027 أو بالتزامن مع الولاية الراهنة، نهاية الولاية الراهنة للرئيس الفرنسي. وزير المالية الفرنسي يتحدث طبعا على تمرير إصلاحات خلال الفترة القادمة. نتحدث على من بين هذه الإصلاحات إصلاح يطال البطالة، وكنا تحدثنا على التقاعد، ونتحدث هنا عن أمر مهم وهو قانون الصناعات الخضراء اللي بيستهدف طبعا فتح مواقع صناعية جديدة وخلق فرص عمل جديدة. طبعا فرنسا في الفترة الأخيرة تواجه مجموعة من الانتقادات بأن الإنفاق أصبح يفوق الإنتاج الحالي لها، وبالتالي لديها مجموعة من الإصلاحات لإعادة التوازن للاقتصاد. لكن بما أن عجز الموازنة هو الذي دفع الميزانية، هو الذي دفع فيتش لخفض التصنيف الائتماني لفرنسا بدرجة واحدة، نتحدث على خطة الحكومة التي تم الإعلان عنها في 20 من إبريل الجاري. أولا هناك مستهدفات للعجز في العام 2027 أن يكون 2.7%، مقابل تقديرات سابقة لم تبتعد كثيرا كانت عند 2.9%، وطبعا كنا في العام 2022 عند 4.7%، لكن متوقع أن هي ترتفع ل 4.9% في العام 23 وتبدأ في الانخفاض بدءا من العام 2024. فرنسا بتعتزم طبعا العودة لمعايير الأوروبية فيما يخص العجز والدين. المعايير الأوروبية تتحدث عن الدين عند مستويات 60%، لكن برنامج خفض الديون يتحدث على في العام 2027 عن تقريبا 108% من الناتج المحلي الإجمالي، مقابل طبعا 111% أو أكثر من 111% في 2022. إذن لازلنا بعيدين كثيرا عن المعايير الأوروبية، لكن هناك خطة وسيتم تطبيقها خلال الفترة الراهنة. على ما تعتمد خطة الحكومة الفرنسية أيضا تعتمد على تراجع أسعار الطاقة، تقليص برامج الدعم الحكومي، قد توفر للحكومة 30 مليار يورو بحلول 2025، وأيضا تعتمد على إعادة النمو لمربع أخضر، وليس فقط عند مربع أخضر ولكن بنسب جيدة. نتحدث على 1.8% في 2027 مقابل 1% خلال متوقعة طبعا خلال العام الحالي. وشاهدنا طبعا خلال الربع الأول بحسب البيانات التي صدرت حديثا ارتفاع للنمو أو تسجيل نمو طفيف، لكن قابل هذا النمو الذي جاء مدعوما بالصادرات سيما في قطاع السيارات والطائرات وكذلك التجارة الخارجية، إلا أنه قوبل بارتفاع للتضخم الذي ضغط بشكل ما أو بآخر على الفاتورة أو فاتورة السلع الغذائية بالنسبة للمواطنين.